اللهم اصلح احوالنا واصلح شؤوننا. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وبطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وبطن. اللهم اشفع شملنا ووحد كلمتنا ووحد صفنا. امير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس، اللهم احفظه في حله وترحاله. اللهم انصره نصرا مبصرا. اللهم بارك في خطواته. اللهم بارك في خطواته. اللهم بارك في ولي عهده الامير الجليل مولى الحسن، واقر عينه به وبسائر افراد اسرته الكريمه. اللهم شد اسره بشقيقه المولى الرشيد. اللهم احفظه في حله وترحاله. اللهم بارك في جميع اسرته. اللهم بارك في شعبه. اللهم بارك في شعبه. اللهم بارك في هذا البلد الامين. اللهم بارك في هذا البلد الامين واجعله بلدا امنا مطمئنا وسائر بلدان المسلمين. اللهم تغمد برحمتك الواسعه الملكين المجاهدين الصالحين المصلحين جلالة الملك محمد الخامس وجلالة الملك محمد الحسن الثاني. اللهم تغمدهما برحمتك الواسعة. اللهم طيب دارهما. اللهم أكرم ذريهما. اللهم أكرم ذريهما. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأشياخنا ولقرابتنا ولأصدقائنا ولأسهارنا ولجميع المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. هذه الجمعة المبارك اللهم اجعل سعينا مشكورا. اللهم اجعل سعينا مشكورا. اللهم اجعل سعينا مشكورا. آمين آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.